סוגיית ההצבעה לכנסת של פלסטינים אזרחי המדינה מעוררת בקרבם מלא מתחים, קונפליקטים ואף אמביוולנטיות. יצאתי לרחוב על מנת לפגוש ולשוחח עם בני עמי לאור האיחוד ואולי הפילוג של המפלגות הערביות. لازم مع الليكود، نتنياهو، نعم. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. ليه مع الليكود؟ ايه الليكود بلاقيه احسن، مش من اليوم، من زمان. نعم نعم. شو السبب انه بتحس انه السبب انه الليكود بيحكي خفشي؟ انا بدي انتخب لانه هاي الدولة بتمثلني. شو ناو انتخب، شو اسمه، اذا اجتمعوا كل الاحزاب الاسلامية مع بعض، الاحزاب العربية، بصوت لهم. لا مش مصوت. انا مش راح انتخب لانه بينفعونيش اعضاء الكنيسة كلياتهم. ليش المهمة؟ هي مش مهمة بالنسبة لي. ليش مش مهمة؟ لأنه مش مسوين شيء، يعني في وبلاي، فاهم؟ لأنه ابن عرب بنقول خلينا نصوت له مشان يطلع حسه يعني مزبوط شوي صغير هيك، يعني يدافع عنا، هو بدافع عنا كذب يعني، هو فاهم كيف؟ أما هاي الديوان اللي ماشي بالدولة هاي. ההתלבטויות שלי שאני הולכת לבחירות לכנסת היא האכזבה מהדבר שלא ברור ואכזבה מהבטחות שלא קוימו. عندي خيبة أمل من أعضاء الكنيست العرب بكل ما يخص بعمليات القتل، قتل بشكل عام وقتل النساء بشكل خاص. كنت بتوقع من أعضاء الكنيست إنه يلاقوا حلول جذرية بتخص هاي المواضيع. صار لنا سنين اللي في كتير ملفات اللي هي مسكرة مغلقة أو ولا واحد بيعرف عنها ولا إشي، والوضع كل يوم بيسيء من سيء لأسوأ. كل يوم بنسمع امرأة قتلت، كل يوم بنسمع شاب قتل، وفيش حل بالنسبة لهذا الموضوع. بالنظر ما في أي جدوى. التمثيل العربي مش كافي بالكنيست، له جدوى سطحية، يعني مش هالقد يعني مهم جدا جدا. يعني بنلاحظ هدم البيوت اللي بتصير بالمجتمع العربي، فيش حدا بيسأل عنها. انت بتيجي يا عضو الكنيست بعد خراب مالطا زي ما بقولوا، بتوقف وضد القرارات التعسفية. طب وين من الأول؟ ليه ما عالجتش الموقف من الأول؟ حركة السير هاي أهم شيء. مدينة مثل مدينة الناصرة أكبر بلد عربي فيش فيها تحنى مركزية للبساط. في أهمية لوجود أعضاء الكنيست العرب بالبرلمان الإسرائيلي على أساس إنه هم من الوحيدين اللي بيوصلوا صوت الجماهير الفلسطينية العربية بالداخل. من الناحية الثانية بكفيش هذا الإشي. إحنا بنتوقع من الأعضاء الكنيست العرب بالبرلمان الإسرائيلي هم من إنه يحلوا قضايا اللي هي إلها علاقة بالمجتمع العربي الفلسطيني بالداخل. אנחנו רוצים שידאגו לחינוך שלנו, שידאגו לתרבות. אצלנו יש כל כך הרבה, כל כך הרבה רציחות וכל כך הרבה דברים שהם פוגעים בנו פשוט מאוד. ואנחנו מקווים שהם יתעוררו קצת ויסטו קצת מהמסלול שלהם הלא מועיל לנו. كلهم مسؤولين عن هاي الشغلة. فإذا كنت أنت حابب تكون يعني مسؤول وراعي على المجتمع، لازم تقدم، لازم تبادر، فهاي كلها مفقودة. לציבור הפלסטיני היום בתוך ישראל יש דרישה מאוד ברורה שהייצוג הערבי בכנסת יצליח להגיע להישגים חברתיים פוליטיים משמעותיים הקשורים לחייו. שאלה הנשאלת, האם נציגיו יצליחו להקשיב לקול המאוכזב הזה ויוכלו להציע תוכנית פעולה פוליטית העונה על צרכיו? يعطيكم العافية يا جماعة، باي.